وسهلا بكم حبايب قلبي. تحياتي لكم فيديو جديد من فيديوهات مستر جيمر. النهارده انا جايب لك حل سحري لو انت بتدور على برنامج مونتاج مجاني تماما مش هتدفع ولا جنيه. الميزات بتاعته انه هو سهل احترافي، الاهم بقى ان هو ما فيهوش علامه مائيه. الحل السهل ده بقى هو ايه يا جنجو؟ الحل السهل ده يا جماعه انا جايب لك برنامج كاب كات بتاع تيك توك. كاب كات ولكن النسخه بتاعت البي سي هتمنتج زي المحترفين بالظبط خطوه بخطوه من غير ما تدفع ولا جنيه. تفاني وهتشكرني بعد كده في التعليقات. يلا بينا. خطوة عشان ننزل الكاب كات على الكمبيوتر هنفتح المتصفح نروح على موقع رسمي الكاب كات ونسيبهولك في الديسكريبشن بتاع الفيديو. هتضغط على زر داونلود فور فري، نزل الملف وثبت البرنامج بطريقة سهلة جدا. كلها كام ضغطة وكاب كات هيكون عندك. زي ما انت شايف كده على الشاشة انا نزلته بالفعل، عملت سيت اب ولكن هو متسطب عندي بالفعل. فتحت البرنامج وهعمل قدامكم مونتاج اهوت للفيديو المعروض امامك. هسيبكم مع الفيديو تشوفوا انا بمنتج، وفي يمكن انك تقرا الصوت والكلام ده كله، فشوفوا المونتاج اللي انا عملته كل سهولة. حبايب قلبي بعتز بيكم، وكل واحد عمل لايك وعمل بكم تعليق فرق معايا، وإن شاء الله انتظرونا في كل جديد إن شاء الله. معايا هتتفرج على ألعاب، معايا هتستمتع بوقتك، معايا هتضحك، معايا هتتعلم. تابعوني وجينا لايك واديني سبسكرايب وكمان اكتب لها تعليق. وتحياتي لكم جميعا. ضفنا فيديو وقطعنا بالماوس، ضفنا لسه متحرك، حطينا موسيقى، وفي الاخر بقى خلينا نصدر الفيديو زي ما انت شايف كده. هنروح على الاكسبورت زي ما انت شايف بالظبط، هنعمل الاكسبورت وهنختار موقع الملف اللي احنا هنضيف فيه ان الاكسبورت بتاعنا. الملف اللي احنا جاهز للتصدير بدون العلامه المائيه. فاهوت نختار الفولدر افتر فولدر اللي هنضيفه فيه، والفعل هو نحيد خلاص نسمي اسم الملف، نختار اسم على مزاجنا. الاسم اللي احنا حابينه انا بخصوص ال1000 مشترك فسميته 1000 سبسكرايب يعني، وبعدين اديله اكسبورت وهو هيكون. وطبعا العلامه اللي انا ضفت عليها ضغطت عليه يشوف يراجع الكوبي رايت اللي يحقق تبع النشر الخاصه بيوتيوب. عشان لو مثلا الفيديو بتاعك فيه اي مشاكل خاصه متعلقه به تبع النشر بيراجعوا بيقول لك ان كان في مشكله ولا ما كانش في مشكله، وبس كده مفيش اي ادنى مشكله، وهو بيعالج لك كل حاجه وهتربط له على الاكسبورت ومش هيبقى عندك اي مشاكل. خلينا نشوف بعد ما نوصل الاكسبورت طبعا هيبقى بدون علامه مائيه، ودي افضل حاجه فيه. وكمان انا شايف ان هو احسن وادمن من في الميورا، لان هو فتح لك فيتشرز كتير ومرحبات كتير تقدر ان انت تتحكم فيها بكل حاجه فتش عنها حرفيا في البرنامج. ودي حاجه كويسه من الحاجات الموجوده في كاب كات دلوقتي. ده طبعا احنا على بال ما يخلص موضوع الاكسبورت وكده، ده الشغل اللي انا بعمله على كانفا. الشغل بتاع المقدمه بتاعت يوتيوب والنهايه الانترو والاند بتاع يوتيوب والكلام ده كله بتعرف تعمله عن طريق كانفا. تابع برضه الدروس السابقه عندي، هتلاقيني شارح كل حاجه بسهوله ويسر. طبعا برنامج سادس برضه من البرامج السلسه. كانفا يعني ما يبقى معك تعرف تشتغل على كانفا وتعرف تشتغل مع كاب كات، هتعمل احلى فيديوهات وهتحقق كل اللي انت بتدور عليه، كل اللي نفسك فيه. فطبعا ما تنساش طبعا تعمل لي لايك وسبسكرايب لو انت استفدت مني في الفيديو دوت. وطبعا هو شغال اهوت زي ما احنا شايفين وكله تمام، شغال على الاكسبورت اهوت. واول ما يخلص اكسبورت هنبدا نفتح البرنامج عادي ونشوف وصلنا لايه. أعزائي المشاهدين أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات مستر جيمر. تحياتي لكم جميعا. مين كان يصدق يا جماعة إن احنا نوصل لل1000 مشترك بكل سهولة؟ زين باسم تغريدة التكست اللي دخل هنا فكتجد انتراكتيف واحد ده مش تكست. ما طلعش تكست.
فعلا برنامج كاب كوت برنامج خرافي لكل حد بيبدأ فعلا من مونتاج. لو عجبك الشرح دوس لايك واشترك في القناة وفعل الجرس واكتب لي في التعليقات لو عندك سؤال أو محتاج شرح الحاجة تانية. تحياتي لكم، مع السلامة.